اليوم بدي احكي معكم عن الفازلين. هل هيدا المنتج بسد المسام؟ هل بيعمل حبوب؟ هل بيؤدي لسرطان؟ شو هي المكونات جوات الفازلين؟ هل هو بيقدر يفيد البشرة تبعوله؟ هل بيرطبها؟ وشو هي المخاطر تبع استخدامه؟ خليكم معي. إذا هيدي أول مرة بتحضروني، أنا جوزيف وأنتو على سكين فيتس. سكين فيتس هي قناة بحكي فيها عن عناية البشرة والعناية بالنفس، فأكيد اشتركوا بالقناة وكمان اكبسوا عجلة تعرفوا عن كل فيديو جديد أول ما ينزل. اجتني الفكرة أحكي عن الفازلين لما عملت فيديو حكيت فيه عن استخدام الصح للديفرين، وبوقتها كتير اجاني تعليقات انه ما بصير تستخدم الفازلين على الوجه لانه حيسد المسام، حيعمل حبوب، حيعمل كتير مشاكل. بوقتها حكيت انه بستخدم الفازلين على منطقة حول العيون، حول الشفاف، وكمان تحت المنخور لحتى احمي هالمنطقة من الديفرين او اي نوع فيتامين اي كانه ديفرين او اكريتين. كل هالانواع انا بالنسبة لي بستخدم قبلهم على هالمناطق الحساسة، بحط دايما الفازلين. فكتير اجاني تعليقات انه ما بصير نحط الفازلين على وجهنا، هيدا بسد المسام، هيدا بضر البشرة. فاليوم حنحكي عن شو هو بالتحديد هيدا المنتج. اول شي بنتفق عليه هو انه هيدا المنتج منه جديد، صار له من سنة 1872، فاذا صار له بالسوق لفترة طويلة وبنعرف انه هو امن كليا الاستخدام اليومي على البشرة. الفازلين فيه مكون واحد يلي هو البترولاتوم، ما في اي مكون تاني، ما في عطور، ما في حتى مواد حافظة، في بس هيدا الشيء الواحد يلي هو البترولاتوم، يلي في وراء دراسات عديدة انه هو امن وهو كتير لطيف على البشرة. حط لكم تحت هذا الفيديو رابط لهالدراسات لحتى تشوفوا بنفسكم انه هل مكون في وراه كتير معلومات انه هو امن كليا للبشرة. البترولاتوم هو هلام نفطي نقي، وهو عبارة عن خليط بين الزيوت المعدنية وكمان من الشموع. ومع انه هو جاي من النفط لانه هو هلام نفطي، ما بيعني انه هو غير امن، لانه هو طبعا منقى وشيل منه كل شيء مكونات معه انه تاذي الانسان. البترولاتوم يلي مثل ما قلنا هو المكون الوحيد بالفازلين، وظيفته اليوم انه يعمل حاجز لحماية البشرة، وهذا الشيء بيمنع البشرة تبعنا تخسر رطوبة من جواتها. وهو اكتر مكون اليوم بعده عنده احسن وظيفة انه يعمل هيدا الحاجز، ما في اي مكون بيشتغل احسن منه. فاليوم لما احط الفازلين على بشرتي رح يقعد على البشرة تبعولي، ما حيفوت جوات البشرة، رح يسكر عليها وحيعمل حاجز بيمنعني ان اخسر المي، حيمنع فقدان البشرة للمي من خلال الجلد اللي بالعادة بسموه ترانس ابيديريال ووتر لوس. مثل ما بتعرفوا دائما بقول لكم انه اهم شيء بس نرطب بشرتنا، نسكر على رطوبة، ودائما بيكون اخر خطوة دائما بتكون المرطب لحتى نسكر على الرطوبة. ف اذا بدي استخدم فازلين بستخدمه باخر روتين تبعولي من بعد المرطب لحتى اسكر على كل هالرطوبة. انا شخصيا ما بستخدم الفازلين باخر روتين، رح نحكي عن هذا الشيء باخر الفيديو. بس لازم تعرفوا انه اذا عم بحط الفازلين على بشرتي ما بحط شيء من فوقه، لانه خلص سكرت على كل شيء على بشرتي. فلهيدا السبب لما حكيت انا عن استخدام الديفرين قلت لكم وقتها انه اذا بدي احط ديفرين بحط فازلين على منطقه حول العيون، تحت المنخور، وحول الشفاف، لحتى اعمل حاجز، لحتى ما اخلي هيدا العلاج القوي يفوت على هالمناطق، لانه بعرف انه الفازلين بيعمل حاجز ما بيخلي اي منتج يفوت بعد ما احطه على بشرتي. للي ما بيعرف، الديفرين هو من مشتقات الفيتامين اي، وهو بيقدر يقشر البشرة، وهالمناطق الحساسة ما بدي اقشرها لانه هي حتعمل تهيج، التهاب، وحتعمل لي سواد اذا استخدمت الديفرين عليها. ومع كل هالمعلومات اجاني كتير تعليقات انه انا من فهمان لانه عم بستخدم فازلين على بشرتي، وهذا الشيء كتير خطر، مع انه ما في ولا دراسات تفرجي انه الفازلين هو غير امن للبشره. تعالوا نحكي ليه في معلومات خاطئه عن الفازلين، وليه في كتير عالم بتحذر منه، وحتى في عالم بتقلي الدكتور تبعولي قال لي ما استخدم الفازلين، هو خطر وبيعمل حبوب. فتعالوا نحكي بالتفصيل شو هي مشكله الفازلين. أكترية العالم يلي بيحبوا الفازلين هن بيكون عندهم بشرة جافة أو عندهم مناطق ناشفة بوجهن، مثلا على الشفاف اللي عندهم بالعادة بيكون شفاف متشققة بتكون جافة، بيحبوا يستخدموا الفازلين لأنه بيسكر على الرطوبة، بيقدر يحميها أنه ما تضلها جافة. وهون بدي ركز على الشغلة، الفازلين منه مرطب، هو بيقدر يسكر على الرطوبة، بخليني ما اخسر رطوبة من بشرتي، ما عم بيرطب بشرتي، عم بيحافظ لي على الرطوبة يلي هي ببشرتي. فكتير مهم نعمل التفريق بين المرطب وبين الفازلين، لانه هو ما بيرطب.
فاليوم لما عم بحط فازلين على شفاف بيكونوا ناشفين، ما عم رطب الشفاف، بكون عم بحفظ الرطوبة جوات بشرتي، عم خلي الرطوبة ما تتبخر، وهيك بيصيروا شفافة شكلهم كأنه مرطبين. هل الفازلين بيسد المسام؟ لا، الفازلين تبين بالدراسات، مش بس حكي بيناتنا، بالدراسات تبين انه ما بيسد المسام. هيدا شيء بنعرفه، بس الاستخدام الغلط للفازلين معقول يعمل لي حبوب. تعالوا نحكي كيف. يلي مجرب الفازلين بحياته بيعرف انه هو تقيل ودهني، واللي عنده بشرة دهنية طبعا ما حيحب يحط شيء تقيل ودهني على بشرته، وما حدا عم بيقول له انه يستخدم الفازلين على بشرته، بس عم بقول لكم ما تخافوا منه. في فرق بين اللي عم نقوله اذا هو امن او لا، او انه لازم يستخدمه. اللي عنده بشرة دهنية يمكن ما حيلاقي في اي لزوم يستخدم فازلين على كل وجهه. اذا حدا عنده بشرة جافة يمكن يطلع باله يحط فازلين على بشرته كله، فانتم حرين بارادتكم الشخصيه، بس ما تفكروا انه هذا الشيء ممنوع. هذا هو المهم نعرفه. اليوم الطريقه الصح تحط الفازلين هي استخدم بس نقطه صغيره على كل وجهي. فاذا عم بستخدم طريقه غلط، اذا عم بحط كميه هائله من الفازلين على وجهي وعم بطلس وجهي كله بالفازلين، هذا الشيء هيخلق بيئه مش منيحه على بشرتي، حتؤدي للبكتيريا، والبكتيريا معه يعمل حبوب. انتبه انه استخدام الفازلين المفروض يكون صح، كمية قليلة على الوجه كله، يلي هي مثل نقطة صغيرة بنمدها على الوجه. تعالوا نحكي هلا ليه في بعض الاشخاص بيحكوا انه الفازلين او البترولاتوم بالتحديد هو شيء سيء، ونفس الشيء بالنسبة للمينرال اويل يلي هو كثير شبيه للبترولاتوم. ليه بيقولوا انه هودول الاثنين بعدوا عنهم؟ اول شيء الفازلين ما حيغذي البشرة. اذا انا عم بستخدم الفازلين بشكل يومي، هيدا منه كافي بس كروتين لحتى اهتم ببشرتي، لانه ما عم بيعطيني اي شيء انا بعوزه لحتى رطب بشرتي. فبفهم ليه في عالم بتقول انه هو منه بديل للمرطب، وهيدا الشيء صحيح. اذا اليوم بدي استخدم مرطب، بدي مرطب يكون غني بمكونات بترطب البشره، بتزيد رطوبة على بشرتي، بتغذي بشرتي. كمان انه بدي شيء فيه سيرامايز لحتى تصلح البشرة، وبدي كمان مكونات بتقدر انه تصلح البشرة. الفازلين هو بس بيساعد البشرة تبعه لانه تصلح نفسها، هو ما عنده اي وظيفة بتصليح ترطيب البشرة ابدا. فيكم تفكروا فيه بس كمساعد للبشرة، هو بنفسه ما عنده فوائد، بس هو بيساعد البشرة تشتغل بطريقة صح. شغلة تانية، الفازلين ما فيه مواد حافظة لانه ما بيعوزه طبعا. بس اليوم اذا عم بحط اصبعي جوات الفازلين، عم تفوت البكتيريا من اصبعي جواته، فما في مواد حافظه تقتل هالبكتيريا. فبننتبه انه استخدموا دائما تكون ايدي ضعف، ما فوت ايدي الوسخين جوات الفازلين، لانه هيدا الشيء معقول يعمل لي بكتيريا، حبوب، مثل ما شفتوا هي مشاكل الفازلين. كما انه حتلاقي انه البترولاتوم والمينرال اويل موجودين بكتير منتجات بالسوق، بكتير مرطبات بتكون غالية بالسوق، وبيكون من اعلى المكونات. فاليوم بلاقوا انه هذا المكون هو رخيص، مثل ما شايفين الفازلين هو رخيص. ليه بدي استخدم مرطب غالي في هالمكون البسيط يلي ما عم بيرطب البشرة؟ فحتلاقوا انه في بعض المرطبات بالسوق بيكون فيها هالمكونات، وهذا الشيء منه سيء، لانه بالعادة بيكون مع مكونات تانية بتقدر انه تصلح البشرة، بتقدر انه ترطبها. هل بيستاهل $100 مثل كريم لامير؟ لا، لانه حرام نستخدم مرطب يكون سعره $100، لازم نستخدم مرطب يكون سعره معقول. شغلة تانية، اذا اليوم في دراسات بتقول انه الفازلين هو امن وما بيعمل حبوب، وانا شخصيا طلع لي حبوب بس استخدمته، هل هذا الشيء بيعني انه الفازلين بشكل عام هو مش منيح؟ لا، يعني انه تجربتي الشخصية كانت مش منيحة. فما تخلوا تجربة شخص معين تأثر عليكم. جربوا انتم على بشرتكم، جربوا على منطقة صغيرة، شوفوا كيف بشرتكم هي بتقبل الفازلين او لا، وخذوا رأيكم الشخصي عن الفازلين. مثل ما بتعرفوا كل بشرة مختلفة عن الثانية، يلي حيناسبني انا ما حيناسب غيري. فما في اليوم لكم بشكل عام روحوا كلكم استخدموا الفازلين، هذا الشيء كتير منيح. بدكم جربوا انتم، خذوا رايكم الشخصي، شوفوا بشرتكم شخصيا كيف هي تتعامل مع الفازلين. بالنسبه لتجربتي الشخصيه اليوم كجوزيف، الفازلين ما بيطلع لي حبوب على بشرتي، بس انا ما بستخدمه على وجهي كله، انا بستخدمه على المنطقه حول العيون، تحت المنخور، وحول الشفاف. بس بدي احط علاج ديفرن او حتى الاكريتين. فما في اخبركم اليوم اذا بالنسبه لي عمل لي حبوب على خدودي، بس بعرف انه على المناطق ما طلع لي حبوب وناسبني استخدمه، لانه كان عندي حاجه استخدمه. بشرتي دهنيه ما عندي لزوم احطه على كل وجهي. لو كانت بشرتي جافه كنت معقول كون جربت استخدمه، بس ما مجرب على وجهي كله، وما عندي اي حاجه اجربه على وجهي كله. فاليوم انتبهوا، ما عم بقول لكم روحوا استخدموا الفازلين كلكم وهذا الشيء مناسب للكل،
عم بقولكن ما تخافوا منه. اذا انتم عندكم حاجه تستخدموه، مثل بس تحطوا علاج مثلا بدكم تحموا مناطق معينه استخدموه. اذا انتم مش عايزينه ما تستخدموه، ما حدا عم يقول لكم تعملوا هالشيء او هيدا الشيء الثاني. النقطة الثانية هي انه ما نخلي حدا يخوفنا من اي منتج او اي مكون من دون ما نعمل بحثنا الخاص عن هذا الموضوع. حتى اذا انا عم بخبركم عن منتج او اي مكون هو مضر، اعملوا بحثكم الخاص. انا مصدر واحد وايام بيكون عندي رايي الشخصي، فاعملوا بحثكم الشخصي وعملوا انتم رايكم الخاص. ما تاخذوا رايي من مصدر واحد، فيكم تشوفوا اكثر من مصدر وتاخذوا رايكم الشخصي. وهيدا كل شيء لليوم. بتمنى انه تشاركوا هيدا الفيديو مع اصحابكم لحتى الكل يعرف انه الفازلين هو منه شيء بخوف، فينا كلنا نستخدمه اذا بدنا، اذا نحن عايزينه. بشوفكم بالحلقه الجايه، كبسوا على اللايك اذا حبيتوا هيدا الفيديو. باي باي.